من الامور فعلا اللي تضيق الخلق بروح تقرير 5 استهتار للاسف اصحاب الجي سكي على رواد البحر. الناس خاصه العوائل الفقيره اللي ما عندهم شاليهات، وين يودون عيالهم؟ يودونهم البحر، صح؟ شاطئ البحر اللي ما شاء الله مجارير وزاره الاشغال تصرف بالمياه الملوثه والمجاري. وطبعا لو حات ينام يقول لك لا ما في على الريحه وين تي، والالوان اللي نشوفها في البحر وين تي، الوان قوس قزح اللي نشوفها في البحر وين تي. شوفوا هالتقرير، واتمنى من خفر السواحل انهم يسحبون جهات المستهترين ونرتاح منهم مره واحده. اعطوني التقرير. تعال مني ما اقول الا والله عيب من الاخوان في خفر السواحل. هذا هو الحل. اسواق المهبول احنا نراقبها.